اليوم جيتكم بغوسات جديده اللي هو الشوفلور اون غراتان. نبداو على بركه الله. المقادير دونك عندنا راس صغيور تاع الشوفلور، نقيوه وغسلوه مليح ونحيولو كامل لا موازيسيو. الوغ عندنا زوج حبات بيض، عندنا 50 غرام تاع الفرomاج غابي، عندنا اون كويير بومبي تاع لا فاري، عندنا 3 مغارف تاع الزيت، عندنا نص باكي تاع لا لوفور. هنا عندنا فلفل الكحل، الملح، عندنا الجوزه مرحيه، وهنا لي زيرب دو بروفونس، وعندنا 3 سنينات ثوم. هذه هي المقادير. نبداو على بركه الله. دونك انا جي بري شوفلور رابيتو بيان. شوفوا كاش يجي، مانيش حنطيبو السر في هاد لا غوسيت، مانيش حنطيبو. دونك جي رابي مون شوفلور هاوليك هكذا، رابيوه في لاغاب لي رقيقه. هنا رايحه نضيف له الثوم، كميه تاع الثوم. هنايا لي زيبيس اللي قلنا عليهم، فوالا. هنا رايحه نضيف الفرomاج، عندنا ايضا لا فارين. دونك نضيفو كامل جميع المقادير. عندنا هنايا زوج حبات بيض، ولا درتو راس كبير تقدروا تروحوا حتى 3 حبات تاع البيض. هنا صدقوني هاد لا غوسيت شحال تجي بنينه. ولا عندكم لا فيونداشي طيبه تقدروا ديروا بولي اميتي ثاني راح يجي بنين. هنا راح نضيف البيض تاعنا. هنا عندي نص باكي تاع لا لوفور هكذا، فوالا. وهنا عندي كما قلنا 3 مغارف تاع الزيت، 1 2 3، فوالا. هنا نبداو نخلطوا جميع المقادير هكذا، فوالا. هاد لا غوسيت هايله، ميم تقدروا ديروها الشتا، اليامات تاع الشتا، فوالا. هنا تقدروا ديروا المعدنوس في بلاصه هذوك لو تان لوريي تانيت، تقدروا ديروا المعدنوس ايضا. قلت لكم البولي اشي تقدروا تزيدوا الضو. بصح انا هاد لا غوسيت باسكو حندير لها مريقه بيضه تاع الكباب، دونك تقدروا ميم هاد الوصفه هادي ديروها الكباب. صدقوني رائحه رائعه. هنا فو بيان ميلونجي، فوالا. هنا رايحه ناخذ مغرفه، انا جيمي في لي مول تاع سيليكون مدورين، وتقدروا ديروا هادو تاع طمينه، دونك سي بلو براتيك باش تكون اون راسيون، فوالا هكذا. تعمروا لي مول تاعنا بيان. صدقوني هاد الطريقه تاع شيفلور رائعه هكذا، لانه حيت نفخو، فوالا. انا كنت جي بريشوفي مون فور ا 180 دوغري، تخليوها طيب لمده 40 الى 45 دقيقه ان شاء الله، فوالا هكذا. هنا تقدروا من الفوق ديروا شويه لا شابلور. دونك انا هنايا عندي راح نديهم للفرن، بصح راني وجدت لكم واجدين باش نربحوا الوقت. دونك عندنا هنايا راهم واجدين، فوالا. شوفوا حبابي شحال جات، انا درتهم في ليمون مدورين، دونك هكذا. شوفوا شحال يجوا شبان وبنان. دونك هكذا تقدروا تستهلكوهم هكذايا، ولا ما كاش ديروا المرقه تاع الكباب وتسقيوهم بها بالحميصه، مرقه بيضه بالبصل علينا، القرفه الكحل، وتسقيوهم بالمرقه هذيك البيضه. ان شاء الله هاد الوصفه نالت اعجابكم، فوالا. شوفوا شحال شبان. ان شاء الله نتلاقاو الحصه القادمه ان شاء الله. سلام.